يعود اليه الفضل في المجموعة ديال الدورات التكوينيه اللي كان بدع فيها وقدمها لمجموعة الشباب ديالنا. وإن كنا في الحقيقة في السينما الامازيغية كنفتقدوه كسيناريست، لانه على ما يبدو انه مراكشي قح حلف ما يتعلم الامازيغيه، ولكن في الحقيقة من خلال الاعمال ديالو كبيره، الاعمال ديالو الجميلة اللي شاهدناها في القناتين الاولى والثانيه، كنفتخروا به وكنعتزوا به كفنان كبير من كبار الفنانة ديالنا في المغرب. كنشكروا الملتقى على هذه المبادرة الطيب، واقول طيب لانه فعلا طيب بتعامله، بتواضعه. وكنشكر ايضا الفنانة اللي ازروا هذا اللقاء وحضروا، السادة الحاضرين، وتحية لكم جميعا. السلام. شكرا. غير درنتي يتبري نيرة حتى السيناريست، خليك معنا سي يوسف. اذا نبقاو في جو التكريمات.